السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير. فيديو جديد، تحليلات جديدة. غادي نتكلموا على القضية ديال سعد المجرد. ايوا سمعوا هاد la vidéo، راه جد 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 خطيرة. جبت لكم تحليلات ما نقولش لكم مشحرين. ايوا نتمنى ما يمسحوش ليا la vidéo، ولكن انايا جبت لكم غير تحليلات وصافي. donc الحاجة الاولى اللي غادي نقولها، انا ما نديش ذنوب هذيك البنت الضحية ديال سعد المجرد. انا ما نديش ذنوبها، ما بغيتش يوم القيامة تبرأ منها. ماشي تقولوا راها كافره صافي، لا، هذيك خلقها الله سبحانه وتعالى. كاع هاد الناس هادو اللي خلقهم الله سبحانه وتعالى كلهم تيخلوهم حقهم، واخا يمشيو لجهنم ولا اي حاجة. اللي تظلم وطرات ليه شي حاجة راه تيخلي الله حقه في الدنيا ولا في الاخرة. اللي ما خداش ليه في الدنيا ياخذ ليه في الاخره. donc انا واش نكون وسط هذوك الجماعات المنافقون والانانيين. donc سمع واحد السيد محلل سياسي سميتو اسامه، donc قال عاير البنت الضحيه، ضحية pardon، عايرها وقال لها بلا سدي فمك، انت اللي مشيتي معاه. donc زعما صافي. donc نتمنى يدير شي واحد شي كوايري ولا شي واحد مشهور يديرها لبنتك، يغتصب لك بنتك ولا يضرب لك بنتك، وديك الساعة ما تهضرش نتايا، دل راسك وخلي بنتك تبقى مسكينه مضروره طول حياتها. انا خفنا من الشوهه حيت عندنا الاعداء. هو تنتمنى لهادشي لبنتك ان شاء الله، وكذلك حتى الاخرين تا هما يا عقبال لكم شي واحد يجي يكرفس لكم على بناتكم وهذيك تشوفوا ديك الساعه. لان هذيك البنت هي اللي شافت شنو صرا هذيك الليله. وغادي نزيد انا نوضح لكم الامور مزيان باش غادي نقتل هادوك المنافقون والانانيين. donc هذيك البنت لوغا بخيول مشات مع سعد المجرد بوحديتو، يعني هنايا راه داكشي واضح كيشمش، فهمتوا؟ يعني غير هي وهو، هي وهو. والناس اللي داروا تحليلات وداكشي، اللي المحاميين اللي يقدرسوا على القضية ديال سعد المجرد، لقاو بلا السيد ماشي بريء. درك ضرب واحد 6 شهور ولا 7 شهور ديال السجن. في الاول خرج رقيق بزاف، وعلاش؟ لانه هو ماشي ديال الحبس. donc هنايا خرجوا ليه قضية ديال ميريكان وديال الدار البيضاء وديال فرنسا. دابا نزيد نوضح لكم الامور عاوتاني اكثر. علاش سعد المجرد مجرجرين وهادي 9 سنين؟ عباد الله، 9 سنين غير غادي وجرجروه بحال هكاك. كنا كاع الدراري اللي غادي تجي الدريه تهمو بالاغتصاب ولا اي حاجة صافي ما يخرجش منها. القضاء الفرنسي ما تيعرفش قضية بلا ادلة وبلا تحاليل ولا اي حاجة، test ADN كلشي هادي تيطلبوه. هنا سعد المجرد لقاو هذاك الشيء positif، يعني دري ما غاديش يخرج منها صافي. نجيكم انا من الاخر. donc واش حنا بغينا لهاد الشيء لسعد المجرد ولا غيره؟ لا، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحنا طلع لينا الدم، ما عجبناش الحال، ولد بلادنا بغينا ليه العز والدز كتنقولوا، والسيد ملا مزيناتو ديما مبتسم وغادي نيشان في واحد العائلة زوينة، الام ديالو معروفة، وباه يعني حنا راه ما عجبناش الحال. ضامنا معاه في الاول حتى بدات القضية تتبان وقلنا هنا نحبسو، هنا نحبسو، نطلبو السماحة من الدريه. والسيد هذا 9 سنين دابا، اواه مالنا حنايا غادي نتكلخو حتى لهاد الدرجة، نمشيو ندخلو لجهنم ما نخرجوش منها على سبب واحد الدريه. فهمتوا؟ سعد المجرد لا حقا والواد معروف، لا هي اللي خاصها تاكل العصا، لا هي اللي خاصها تشرمل، لا هي خاصها تدخل الحبس حيت هي اللي مشات معاه. زعما بغيتو تجبدوا ديك العقلية ديال القرن 15، زعما ديما المراة دارت شي حاجة، هي تكون خارجه تمشي تقدى وهذا يجي واحد يغتصبها ويضربها، لا الغلطة ديالتها هي اللي خرجت، هي اللي مشات من هنايا ومن لهيه. حنا بغينا ولادنا يترباو وياخذوا عبره من سعد المجرد، لان بنات الناس ما تزادوش باش نتوما تكرفسوا عليهم تغتصبوهم الى اخره. انا بغيتش تفهم لي هاد العقلية هذه. دابا كنا غادي نتكلم لكم بالكلام الله سبحانه وتعالى. اول سمعوا لي، اول سورة نزلت على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لا يعلم، صدق الله العظيم. لأن الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان مرأة وراجل، ماشي نبقى نشوفو ديما مرأة لا شيء. انت غادي تولد بنية وتعب عليها وتكبرها الى اخره، ويجي واحد يغتصبها لك ولا يقتلها لك ولا يكرفس لك على بنتك الى اخره. شنو واش حنا تزادينا باش يتكرفسوا علينا الرجالة؟ زادينا باش يغتصبونا؟ ها كيفاش انت تكون هذاك الاب وهذاك الاخ يجي يقول لك اختك تغتصبات، ها ولا اختك قتلوها، لقاش هي بنت، فهمتوا؟ لا حنا انسان كنا تزدنا على 9 شهور، كاين المراة كاين الراجل. حنا بغاش تحيد منا هاد القاعدة، ديما خصنا نحقروا على المراة ديما. دابا داك المنافقون هما اللي تفو تفو تفو. لا خاصها تاكل العصا، لا هي اللي خاصها تدخل الحبس. بغيت لكم دقتها والله تبغيتها لكم بالله هاد النهار هذا. الا الدريه تتكذب عليه ولا اي حاجة بينها وبينه، حنا ما غاديش نكونوا لا معاه ولا نقولوا معاها، نقولوا فهمتوا؟ حنا انا بغيت نخرج من ديك الجماعة ديال المنافقون، لا ينجيني ما نمشيش نغرق انا في جهنم الى الابد، حيت واحد السيد دار شي حاجة ولا هادي ولا من دي. الا كانت السيدة هي ظالمه ولا مخططه عليه ولا اي حاجة، غادي تلقى هاد الشيء قدام الله سبحانه وتعالى، فهمتوا؟ هو غادي يدي ذنوب، نقول هي غادي يدي الذنوب ديالو، فهمتوا؟ وديك الساعة غادي يشوفوا، ما غاديش يسمح ليها نهائيا واطلاقيا، فهمتوا؟ donc حنا خصنا نخرجوا راسنا من هاد الشيء هذا. الله يجازيكم بخير. ماشي انا حنا على ود الفلوس الادسنس ماشي ندخلوا عليها في جهنم الى الابد. كونوا مع الحق تايبان هاد الشيء. وراه انا غادي نذكركم 9 سنين هادي، وغادي نزيدكم ثاني فواحد التحليلات خطيرين بزاف اللي غادي هنايا غادي يمسحوا ليا la vidéo. Donc هنايا سعد المجرد خارج هو الزوجة ديالته. انا ما عجبنيش هذاك الديكور، هذيك الابتسامة ديالتهم الى اخره. كاينه واحد القضية خطيرة بزاف اللي راقدين عليها هما، لانهم عندهم معرفة صحيحه، يعني زوجة ديال سعد المجرد ماشي شي حاجة صغيرة، شي حاجة كبيرة بزاف. Donc هنايا قريت في واحد le journal presse عالمية بلا دبروا على هادي، لان بانت لي انايا غريبة بزاف، لان قالوا بلا البنت عائلتها الناس المقربين جاولها تكلموا خصوصيا مع سعد المجرد وطلبوا منه 3 ديال المليار سنتيم، يعني 3 millions d'euros. Donc الدريه هي من شحال هادي خليجيين اقترحوا عليها فلوس 500 مليون وما بغاتش، قالتها وعاودت قالتها. Donc دابا الا الدريه قالت لهم لا يعطيوني 3 المليار وتنازل، من حقها، من حقها، عندها الحق تنازل. من غدا تنازل سعد المجرد ما يدخلش الحبس، فهمتوا؟ هاد التخربيقه هادي ما عجبتنيش. Donc نذكروا الخير، ان شاء الله يكون كلشي غادي بخير وعلى خير. ما بغيناش سعد المجرد يدخل السجن، هذيك البنت تاخد حقها وصافي. وتاخد واخا تاخد غير 500 ولا 700 مليون صافي، البنت من حقها. علاش ها طماعة؟ لا، غادي نذكركم راها من شحال هادي طلبوا منا 500، يا ربي انايا زعما اقترحوا عليها 500 مليون، فهمتوا؟ ما بغاتش. هادي 9 سنين الدريه عايشه في appartement مع امها، ما عايشه شي فيلات، راه دات فلوس صحيحه. هي ان هذوك المنافقون دي هاد الفلوس صحيحه. علاش؟ عندها من حقها. انت اللي يمشي يغتصبوا لك بنتك، ما بغيتيش يعطيو حق بنتك؟ لا، المحكمة تجوز محكمة يقولها القاضي لا، الغلطة ديالتك، انت اللي مشيتي معاه، ما نعطوك حتى ريال، انت اللي غتدخلي الحبس. لابد خاص البنت تاخذ الحق ديالها، واخا تطلب حتى 100 مليار، فهمتوا؟ Voilà، ما غاديش نطول عليكم في هاد la vidéo، و bon نتمنى ما يمسحوهاش ليا هاد la vidéo هادي، نتمنى يا ربي باش تستافدوا منها وتخافوا من الله، وعندكم تمشيو تغرقوا مع دوك المنافقين وجهنم. فكروا مزيان قبل ما تبقاو تشلضوا تما غادي ومن دي. وتمناو سعد المجرد شي اخبار زوينه. ايوا الدريه تاخذ حقها وصافي، صافي هادشي اللي كاين. هادشي اللي غادي نقول انايا. ايوا الا قلت لكم لا كتبات عليه ولا شي حاجه، ايوا بينها وبين سعد المجرد هادشي. نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.